السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديدة كالعادة والعويد، جديد ماهوش موجود المرة هذه، donc فما سيريات وفما خدمتنا متاع العادة واللي الناس الكل تستنى فيها، série الكاسترو و série افيرو en parallèle. شيخوا رواحكم لسهرية الليلة الاولاد. sinon الكاسترو titre باختياركم انتوما من اخر réaction على série الكاسترو. الكاسترو عقاب رحله in the last of the trip، in the last of the trip. المفيد الاولاد عقاب رحله، فهمتني ولا إيه؟ الكاسترو titre هابط على ZZH5، titre عنده 7 سنين كاملين الاولاد، ماهوش طويل برشا، مش كيما مالفين، اما هذا ما يمنعش قد ما يقصار قد ما يزيد، فهمتني ولا؟ فهمت، يبربشك اكثر خاطر تتمنى وكان جات طويل اكثر واكثر. هذا ما يمنعش الاولاد، let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا ونفهموا العملية مع بعضنا بالكدا. قبل هذا الكل تحيا فلسطين وفلسطين حره، وبقدرة ربي نصر قريب. الولاد ما تملوش وما تكلوش وخليوها على ربي، خاطرنا بالرسمي ماناش قادرين باش نعملوا حاجة كيما نتمناوها، عرفت؟ الكلنا هاوكا بقضية ربي وباللي نجموا نعملوه ونعاونوه. هذا ما يمنعش لازمنا نقوموا بواجبنا ونستناو عباد حرفيا مازالت لتو، عندي 20 يوم ننبح ولا قداش، ولتو ما حد ما خدم فيهم. سبحان الله، تعرفش عليهم، لعل يفيقوا لعل ما يفيقوش. الزعماء العرب كالعادة والعوايد، وفلسطين وغزة ماشية في العفس والعباد تتفرج، وبعديك يقولوا نشبيكم وكذا وكذا وكذا. تحيا فلسطين والنصر قريب بقدرة ربي. الولاد let's go، يلا. ديما هكا البدايات متاع الكاسترو، يا اقسم بالله تقول داخلين على فيلم رعب صح والله. وهذه ما قريت ليش حسابها هذه، ما توقعتهاش جملة الاولاد برجولية. كاسح كاسح ال titre الاولاد، ال beat هكا و7 سنين التالي وتحسوا في المخ، ضربات تحسها في المخ صح. منع اللي بقى من مخي مادام ما فماش تغيير. قلت لك ازمة في التفكير اللي تلقاه مخشاش يغير. تحبوا على بو بلاش ما يصير لنا كان لحناش ما تحير. الفلوس تعميلك عينيك والجوع اللي يقتل الضمير ورجوع. الفلوس تعملك عينيك والجوع يقتل الضمير، حكم يا صاحبي. يصير لنا كان لحناش ما تحير. الفلوس تعميلك عينيك والجوع اللي يقتل الضمير ورجوع لتالي مش وقته مفشوع خلي بلاصة الغير. موجوع في بالي وشلقتو مشروعي طحينك تدمير. مسموع وبالسيف عليكم موضوع الرجله خاتيكم. عشتو في كذبه يزيكم بيديكم لوحتو الخير. عشتو في كذبه يزيكم بيديكم لوحتو الخير. صحيح. شو خلي بلاصة الغير. موجوع في بالي وشلقتو مشروعي طحينك تدمير. مسموع مشروعي طحين تدمير، طحينك تدمير، نحب ندبر لك طحينك. مش وقته مفشوع خلي بلاصة الغير. موجوع في بالي وشلقتو مشروعي طحينك تدمير. مسموع وبالسيف عليكم موضوع الرجله خاتيكم. عشتو في كذبه يزيكم بيديكم لوحتو الخير. تشبيكم قوم بلا راي لين وليتو كل معيز. مؤلم كي احزان الراي حكايتك خويا العزيز. كي انتي اصلك عطاي ما يوديك الحب عزيز ما يوديك. كي انتي اصلك عطاي ما يوديك الحب عزيز. الكسترو مكرزه مفرد الوقت، اللغة نتاعو تحسها في القلب تمشي مرة هذه مش في النخاع الشوكي، في القلب هكا طول صاحبي تجي تضرب في قلبك قسما بالله الولاد والمجرب تامزو مرافق. اللي كان الفراي حتى كان مليان devises. تفرح كي في جد عزيز تفرح كي تشوفنا نجريو باش الكب ولدك ما يفسدش امتنا يبكيو باش مربوح ونريسكيو كيفي كيف ولاد حمتي. ربي يسترني ويسترهم لا يوري فينا شمتين. 10 جل بكلمتي في تونس مش سربيح. ربي نجح اكثر من فهرس وزارة التربية اكثر من ربي. رابي ناجح اكثر من فارس وزارة التربية. Bro bro، another level في السبان، والله another level في تطيح القدر والله. في تونس مش سربية، ربي ناجح أكثر من فهرس وزارة التربية، أكثر من نفاقكم، خطابكم وبزاقكم، فصولكم، دستوركم، فلوسكم ورزاقكم. كلهم مع بعضهم، دستوركم وفلوسكم ورزاقكم، كل شيء كل شيء كل شيء شيء موضوع فاشل. ما جاتنيش رزينة باش نسب تونس لحنينة، حد ما معانا الكل علينا، قتال الترويح في دفينا. حد ما معانا كله علينا، قتالة أرواح في دفينا. ما جاتنيش رزينة باش نسب تونس، ما جاتنيش رزينة. علاش؟ خاطر بالرسمي ماشي تجيك رزينة، خاطر تونس فاش فرحتك، فاش نفعتك صحيح. سبالة انواع عدينا متجنب البكاء، كي تواتي نرجع الفازة ويمشي نيكم واللي شكاه، بزقت على الوراق السقطة في دمي من نفاق، حقت النميش تحكي راب باش تحشي فيك نحشي ساق، نهجي ضيق جعبك وساع، واجي حرق ضبع طماع، شكون اللي صدق يتجسس لقى غراب نطق سكت لي تباع، لا مذياع ولا تلفاز، وقتك رز وابتزاز، وقت فلوس رزز تعيش، فقرتني كتفلي بالجاز، بقري في راسو ينيك زهاز، نصحك قلو خلي عندك قلك الفقر مش عيب، قلو واعطي لزبي بنتك. قال له الفقر يا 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 اسمع اس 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 قال له الفقر مش عيب، قال له اعطي لزبي بنتك. الفقر مو مادام الفقر مش عيب يعطيني بنتك خنعرس بها. تتولي لغة أخرى، تتولي الفقر عيب. فهمت الفازة كيفاش؟ وضح لك اللي الفقر مش عيب، راي غالطة. العيب انك تتولد فقير وتقعد فقير. العيب انك ما تحاولش. فهمت؟ الكلنا فقار، اما الكلنا نحاولوا زاد، فهمت كيفاش؟ العيب انك تتولد فقير وتقعد فقير، ما تحاولش حتى باش تعمل طرف فلوس، ما تحاولش حتى باش تلوج على رزقك، ربي يقول لك اسعى في الارض تلقى رزقك ساعة، فهمت؟ اما العيب انك تتولد فقير وتقعد ما تعمل في حتى شيء، خاطرني فقير، مش هكاك ساعة، فهمت كيفاش؟ اجري وراها اجري وراها تجي. انتي طحان وما خنتك، انتي منيك يا انسان، انتي اللي تجوع العباد وانتي تبكي عالجيعان، انتي اللي يحشم ويخون، انتي اللي تميز من اللون، انتي ديما اللي ظلموك باعوك وما بعت فلان، انتي قلت الحق يبان وانتي كذاب وحيال، عايش نسخه ما تتلامش، عايش روحك ولد حلال. اللي باش يدون معايا المرة الجاية باش يعمل معايا موضوع درا كيفاش وموضوع منيك، باش نبعث له هذه نكليبيها، فهمتني ولا نتاع انتي وانتي وانتي صاحبي، ونبعث له vocal برجولية الاولاد، خاطر ياسر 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 شبابه والله لا تفيق الانسان على وضعه. انت اللي تميز من اللون، انت ديما اللي ظلموك باعوك وما بعت فلان، انت قلت الحق يبان وانت كذاب وحيال، عايش نسخه ما تتلامش، عايش روحك ولد حلال، عايش تتبع على الهامش، عايش تبدد اموال، انت اللي تفسي في فرشك وانا نربي في اجيال، ربي شنيا في مز، انت اللي تفسي في فرشك وانا نربي في اجيال، تتبدد اموال، انت اللي تفسي في فرشك وانا نربي في اجيال، ربي شنيا في مازال، فرخ من لوج عليك، عامل شعري كي زك اختك وفي حومتك نكزيستي عليك، كل ملاها ترمي، عامل شعري كي زك اختك وفي حومتك نكزيستي عليك من الفوق يا bro، برشا هكا من لوج عليك، عامل شعري كي زك اختك وفي حومتك نكزيستي عليك، كل ملاها ترمي المعنى بعد نولي نظلم فيك، تنجم تحكي على القحبه صاحبتك اما رب خاتيك، قاعد عصب على عينيك مش نيك، حتى من صاحبته تجبدت. Oui اللي سمعته فيك، تنجم تحكي على القحبه صاحبتك اما رب خاتيك، قاعد عصب على عينيك مش ني كيفك فاضي شغل، يزبي كذب ورخيص، ماكش راجل انت طفل، تحكي على الخلطة تضحكني، شد بيتك قلو طل، جروي عوق على الزبي بوسي فيك، ربك خايب ملا مرضى وكم شمصايب، كل كلام والفعل غايب، قدرك ما تحبش تشدو، حومتك ما عندك شركايب، مرة أخرى ربك خايب، نبقى واضح عليك، تعلم ساعة تكلم حجمك ما يكرهني فيك، صدق معاك أكثر من أمك واللي ربوك، نحكي صدق معاك أكثر، يعني بعد ذا الكل اللي قالوه له قالوا راني صادق معاك أكثر من أمك وأبوك، فهمت كيف؟ راني أنا صادق معاك، الكلام اللي قلته لك الكل راك تستحقه، أنت جبتها لروحك. Donc انا صادق معاك لاني انا صريح معاك صراحتك. امك وابوك شو يعملوا؟ مو باش يقعدوا يشكروا فيك ولدي ولدي ولدي، مش باش يقولوها لك في وجهك، انا نقولها لك في وجهك. فهمت فازا كيفاش؟ شفت الفرق؟ خير من بوك واللي بالكلام غموك، نيك اللوك ليك الشوك، ما نرميش الورد نشيع ونشرد الفرد، نضيع ونتوب بالقرد، بارد ونذوب بالبرد، ونطيب لك مخك، نوقف لك مخك، نخدم لك ونسكت لك مخك، تنيك مش طافي مخك تو ترجع لعقلك، اللي عارفك نساك واللي ما شافك في حضورك عقلك، ما تقوليش في عقلك عالدنيا مشني مزروب، مزروب على نيك ام العالم كي الظالم محبوب، نقلب مزروب على نيكان ام العالم كي الظالم محبوب. والكسترو يكتب في ال titre هذايا، وفما نار لابس جواندويات خاطر فما نار شاعله في ستيلو صاحبي وفي الورقه. برجولية الولاد بالله لغة يدي، حتى وكان ماشي في شكون يدي، هذا ما يمنعش اللي الكلام تحسه مش ماشي الواحد برك، ماشي البرشا، ماشي الفصيله، النوع نوع الطحان ماشي لهم الناس الكل على بعضهم، والطحين انواع اما ماشي لهم الكل صح. تحس معاه الموضوع، ايه نحب نوصل الموضوع هكاك حتى انا فهمت كيفاش. عقلك على الدنيا مشني مزروب مزروب على نيك ام العالم كي الظالم محبوب، نقلب طرحي وانا رابح مش لازم نبدا مغلوب، ما يفجعني صوت النابح ما نعمل عضة مكلوب. détail تاع الغراب، صوت الغراب اللي في vocaux الولاد مع ال beat مع ال drop beat مع الكاسترو هاردن ما فقر الولاد نابح ما نعمل عضة مكلوب. Okay. صاحبي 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 فوضى صاحبي. الولاد تعرفوا تختاروا، اقسم بالله فنانين الولاد، ما كنتش تفدلكوا والله، اخت تفدليك والله، فوضى صاحبي والله بلا فوضى. Désolé الولاد كان صوتي فهمت، واحد مستبرد ومريض وفازيات، وربي يشفينا اجمعين. هذا ما يمنعش الولاد هكا نكونوا كملنا réaction الكاسترو عقاب رحله in the last of the trip. ZZH5 titre هبط الغديك عنده 7 سنين كاملين الولاد. ال beat hard than motherfucker، الكاسترو hard than motherfucker اكثر من العادة والعوايد. يدي كل ما تسمع له titre تزيد تفهم اللي السيد هذايا ما عندوش حدود، ما عندوش حدود متاع نار اللي يعمل فيه الشيء صاحبي. اللغة اللي يحكي فيها كيما قلت لكم تحس بالكاسترو شنو حاسس، انه rappeur يوصل لك ال feelings نتاعو تجاه titre راهي ماهيش سهلة جملة. واحد كرز، ما نكذبش عليكم كبرت réaction كرزت صح، خاطر جاو المخي برشا عباد يمشي لهم الكلام يتعدى معاهم فهمت، خاطر يستحقوه فهمت كيفاش، والكلنا عندنا منهم العباد هذوك، donc automatiquement من الاخر يحسك بشنو هو حاسس. هذيك قوية برشا. ال beat الاولاد، ال beat الاولاد، ال détail اللي في ال beat، الاصوات اللي في vocaux، الغراب كيفاش صوت الغراب كيفاش يعمل صاحبي الكسرو ما يفتلكش، عنده 7 سنين تاني. برجولية الاولاد كل ما نزيدوا له réaction في ال série نتاعو كل ما نزيد نكتشفوا ونفهموا اللي بالرسمي السيد ما يفدلكش والله. على كل حال الاولاد ان شاء الله عجبتكم ال réaction، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش ارائكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواءكم، subscribe نتاعكم، خاصة مرحبا بكم على انستغرام بيجي مطر reaction 22 minuscule، ال lien الاول في ال description. نقرا خفيفة تلقى روحك في الانستغرام، مرحبا. فما برشا فوضى يمكن تحب تسال ولا تحكي اي موضوع كيف كيف مرحبا. هذا ما يمنعش وقبل ما نقفلوا كل شيء، تحيا فلسطين وفلسطين حره وتعيش فلسطين والنصر قريب ان شاء الله. الولاد كثروا من الدعاء، كثروا من الدعاء كيف ما قاعد نقول لكم ديما، كثروا من الدعاء. يدي مهما تكون عامل في حياتك، مهما تكون تفسد في حياتك، ومهما تكون ماكش راضي على روحك مع ربي في حياتك، هذه فرصة باش انك ترجع لربي وباش تكثر من الدعاء وتدعي لاخواتك في غزة وفي فلسطين. ما تبيعش القضية وحاول قد ما تقدر باش تبارتاجي اي موضوع تابع فلسطين. الحرب الالكترونية مازالت ولازمنا نقعدوا نواصلوا، لا تكلوا لا تملوا الاولاد. كل titre وكل réaction وكل خدمة وكل ما تراني في الدنيا باش نقعد نقول لك الموضوع هذا، خاطرنا ما نتعبوش على حاجة احنا تربينا بها اللي هي فلسطين. تحيا فلسطين وفلسطين حرة. Peace.